السلام عليكم. هنستأنف حديثنا عن برنامج الاس جراف. النهارده ان شاء الله هنتكلم على التولز المختلفه لتحليل البيانات. هنتكلم على روتين تولز، حاجه اسمها ماس اللي هي بعض التطبيقات الرياضيه على التريسز. نبدا ان شاء الله مع بعض. برضه هنبتدي نشتغل بنفس الحته برضه. البرنامج الايفنت رقم 11. هنتكلم على روتين تولز. الروتين تولز موجوده في المنيو، تاني ايتم في المنيو. هي واضحه. هي بتتكون من حاجات مختلفه. اول حاجه زوم، احنا اوريدي خلاص خلصنا كلامنا عن الزوم وقلنا ازاي كلاسيكال زوم، ادفانسد زوم وكده خلصناه. تاني حاجه تابرنج. دي حاجه من ادوات هي بتستخدم داخليا اثناء عمل الفورير ترانسفورم بعض التولز المختلفه، لكن هي موجوده هنا لوحدها. لو احنا عايزين نستخدمها مفردها ممكن نستخدمها. نستخدم ازاي؟ لو دوسنا على تابرنج، اي تولز من الروتين تولز، اول ما بتدوس عليها بيديك السلكشن دايلوج بوكس اللي انت تختار منها الستريس واحد او عدد من التريس اللي انت عايز تطبق عليه التول دي. فمثلا لو انت عايز تابرنج على الاول محطه اللي هي الاف واي ام، نعلم على المحطه ونقول اوكي. هيسالك على ادخال التابرنج فاليو. التابرنج فاليو من رقم يكون اقل من واحد، يعني من 0.1 ل 0.9 مثلا. لو قلنا 0.5 فنحصل على التريسز بعد ما حصل تابرنج. طبعا هو مش باين دلوقتي طبعا، هو التابرنج ما هو الا عمل بيسموها ايه، اضمحلال او تقليل الامبليتيود للاطراف التريس، اطراف الناحيه البدايه والنهايه. ده بيؤدي الى لما تيجي تعمل فورير ترانسفورم ما بقاش فيه اللو فريكوانسي اللي بتظهر في التريس. فالمحطه طبعا عشان هي اوريدي البدايه النهايه بتاعتها تقريبا قليله جدا، فمش باين فيها الحاجه دي. ان شاء الله هنشوفها لو عملنا تريس تاني. ممكن نشوفه في تريس رقم 2. هنحاول نشوفها تاني. لو عملنا تابرنج تريس الثاني 0.5، يعني هنا في جزء هنا تقريبا اختلف شويه من التريس الاصلي. هو ده الجديد اللي اصبح عليه. كويس. احنا ممكن على فكره نعرفها لو احنا عملنا اد وشفناها بالزوم. حاول نبص عليها بالزوم هتبقى شكلها ايه. كويس. دي المحطه الجديده اللي حصل لها تابرنج 0.5. حبينا نشوف ايه شكل طرف التريس شكله ايه. لو خدنا الجزء ده مثلا كده، تمام. بص لاحظنا ازاي الجزء ده اصبح ديكي جدا جدا، وبعدين بدا يطلع على ايه، على الاصلي اللي هو ده الامتداد الاصليه، واصبح ده الايه بعد ما حصل له تابرنج. فده مقصود بالتابرنج. كويس. طيب الحاجه الثانيه الفورير ترانسفورم، هنتكلم عليها بالتفصيل في المحاضره الجايه، بس لازم برضو انوه عليها دلوقتي. الفورير ترانسفورم ما هي الا ايه؟ اف اف تي اللي هي فاست فورير ترانسفورم. مقصود بيها هي تحويل التريس من التايم دومين الى الفريكونسي دومين. بمعنى بدل ما اظهر قيمه الامبليتيود اللي حصلت في التريس مع التايم، لا، انا هظهر الفريكونسي كونتنت بتاع التريس ايه. فاول ما بدوس اف اف تي، برضه خلينا على تريس 1، هيظهر لنا الاف اف تي او الفورير ترانسفورم بتاع التريس ده، اللي هو بيمثل الفريكونسي كونتنت. الاكس اكس في هذه الحاله هيبقى هو الفريكونسي بالهرتز. كويس. وده الامبليتيود سبيكترا بتاعت التريس اللي احنا عملناه. ده شكل الريسبونس او شكل الفريكونسي تريس بتاع التايم دومين تريس اللي هو بتاع المحطه دي. طيب هنتكلم عليها بالتفصيل في المحاضره الجايه، عشان نعرف يعني ايه فريكونسي كونتنت، ويعني ايه شكل الاف اف تي. في هنا برضو الاي اف اف تي المقصود بيها اللي هي الانفيرس
فورير ترانسفورم. يعني لو عندك فورير ترانسفورم عملته قبل كده، يعني عندك فريكوانسي دومين تريس، لو دوست اي اف اف تي هيتحول تاني لتايم دومين تريس. طيب الانفلوب ترانسفورم برضه ترانسفورميشن، هو حول التريس الى فريكوانسي دومين، عمل عليه بعض الماثيماتيكال فانكشن، في الاخر ورجعها تاني الى تايم دومين وتحول الى انفلوب ترانسفورم بالشكل ده. لو قلنا عايزين انفلوب ترانسفورم بتاع تريس رقم 1، ده هتلاحظ ان هو هيتحول الى كده، اكنك عملت انفلوب للتريس، انفلوب التريس يعني شكل الانفلوب بتاعه ايه الخارجي. تمام. طيب الحاجه الثالثه الانتجريشن، برضو عادي جدا، برضو لو اخترت اف واي ام انتجريشن هيتحول الى انتجريتد تريس، يعني بدل ما هو هيبقى فيلوسيتي هيبقى ديسبيسمنت، ده اصبح انتجريتد. كويس. وبرضه تلاقي مكتوب هنا ايه انتجريتد، عشان برضه ابقى معلمه وعارف ان ده حصل له ايه انتجريشن تو. كويس. الديفرنشيشن برضه لو انا عايز اعمل ديفرنشيشن، اعمل ديفرنشيشن للتريس هتحول الى بدل ما هو فيلوسيتي هيبقى اكسلريشن، برضه الاول نعمله برضه هيسالني على الشكل التريس، على طول بيتعمل له ديفرنشيشن، ده اصبح اكسلريشن. تمام. طيب الحاجه الثالثه في روتيشن. طبعا روتيشن معروف، اللي احنا لو احنا عندنا محطه ليها نورث وايست كومبوننت، لو الروتيشن ده بيحول النورث ايست كومبوننت الى الراديال وترانسفيرس كومبوننت. في هذه الحاله بتطلب لازم يكون انا عندي محطه، لازم يكون عندي 3 كومبوننتس تريسز موجودين هنا، لازم يكون عندي زد نورث وايست موجودين، والا مش هيعمل روتيشن. مثلا لو انت عايز تعمل روتيشن، التريس دي كلها عباره عن زد كومبوننت، مفيش فيها 3 كومبوننت، فبالتالي مش هينفع. لكن لو في حاله فانا عندي 3 كومبوننت مرسومين عندي، فانا بس بختار اسم المحطه، بختار واحد من الكومبوننت. يعني لو عندي زد اف واي ام زد، وفي تريسز دي في نورث وايست، انا بس بختار واحده منهم، بختار اسم واحده بس من المحطه. هو هيدور لي في كل تريس على النورث وايست بتاعتهم، هدور عليهم وهيعمل لهم روتيشن. في حاله لو انا عندي الازيماس موجود، ناخد بالنا ان التريسر لازم يكون في ازيماس، يعني لازم يكون محلول. لو خدنا كده من انفو بوكس، هنا في الازيماس، الفاليو دي هي الازيماس بتاع الستيشن. لو الازيماس موجود هيستخدمه، هيعمل بيه روتيشن، هيحول لك النورث والايست كومبوننت الى ار وتي كومبوننت، او ما هيتعملوا ممكن نضيفهم على ايه في نهايه برضو ايه مجموعه التريسز. طيب الاد نويز دي لو دي تول، لو انا عايز ازود نويز على التريس، طبعا حاجه غير تقليديه، المفروض واحد بيشيل النويز، لا انا بعمل ايه، بحط نويز على التريس. دي انا كنت بعوزها لما كنت بعمل سنسيتيف سيزموجرام، عايز اصعب المهام شويه على الموديلنج، بزود له نويز عشان خاطر اشوف هيعرف يحل ولا لا. فمثلا لو انا اختار مثلا اف واي ام، عايز ازود لها نويز، اختارها، هيسالني على بعض البارامتر. النويز بارامتر اللي احنا بنتكلم فيها ايه؟ سيجنال تو نويز ريشيو، عايزها كام؟ ولازم ادخل ثلاث فريكوانسيز. النويز دي ما هو الا 3 فريكوانسيز ساينسويدال فريكوانسي، 3 ساينسويدال ويفز بفريكوانسيز مختلفه داخلين جوه بعض. فانا بحط الفريكوانسيز اللي انا عايزها، كل ما بغير يعني كل قيمه للفريكوانسيز دي بتديني نويز مختلف. فمثلا لو انا اخترت مثلا الديفولت بتاعي مثلا الهاي فريكوانسي 10 والمتوسط 2 والصغير 0.2، دوست اوكي، هتبص تلاقي اللي احنا اخترناه دوت ما هو الا فريكوانسي اتضافت على التريس، اصبح بالشكل ده. طبعا حصل كونفوليوشن بين النويز سيجنال وبين التريس سيجنال مع بعض، حصل لهم بالشكل ده. لو انا عايز اغير الفريكوانسيز ممكن اغير كذا مره، احصل على الشكل اللي انا ايه عايزه. ده مقصود بالايه؟ بالاد نويز. طيب في البلوت ميكا دي برضو حاجات انا عوزتها مثلا لما اكون مثلا عايز اعمل عندي فوكال ميكانيزم اوريدي معروف، بس عايز اعرف شكل البيتش بول بتاعته شكلها ايه، عايز اشوف شكلها، فانا مش عارف. ف لو قلت بلوت ميكا، هو مش طبعا هيسالني على عايز تختار تريس ايه، لكن هيسالني انت عايز ترسم فوكال ميكانيزم شكله ايه. فهيسالني انا ادخل ثلاثه فاليو، سترايك وديب وسليب. مثلا لو مثلا عاوز اقول له مثلا عايز اعمل سترايك مثلا 110 ديجري،
و30 درجه سليب ديب، و20 درجه ريك او سليب. قلت له اوكي. هيرسم لي البيتش بول بتاعتي اللي انا اخترتها. هنا هتلاقي فيه مكتوب فيه سترايك وديب وريك 110 30 و20. ده البلينز اللي انا اخترتها. في الاوكسيلري البلين بتاعتها الايكويفالنت ليها هتبقى هم دول 2.5 80 و 18 اللي هو حاسبهم اوتوماتيك، ومديك التنشن والبريشر بول. ده جاست اللي بس ان انا اعرف الفوكال ميكانيزم شكله ايه في الرسمه. لو انا عايز مثلا عندي بحث وعايز اضيف عليه الفوكال ميكانيزم ده، برسمه عندي بالشكل ده واسيفه كاكس واي فاليو تترسم بالجرافر او غيره، او اخدها سكرين شوت وارسمها بالبنت براش واحط والونها بقى الاسود وابيض واحطهم بحيث ان انا احطها يعني للببليكيشن لو انا محتاجها. خلصنا دي. يبقى البلوت ميكر بس بيرسم الفوكال ميكانيزم بلوت، مش بيحسبها، مش بيحسب بلوت. طيب الورد دياجرام ده حطيته هنا. هو المفروض من انفيرجن تول، بس حطيته هنا لان من كتر ما هو سهل وهي من الاداه المهمه بالنسبه لنا في الشغل. الورد دياجرام ده ما هو الا علاقه ما بين الاس ماينس بي والبي، الاس ماينس بي تايم والبي. ده بيحصل منه على الفي بي اوفر في اس فاليو ايكويفالنت او اللي تتناسب مع الايفنت ده. والاوريجن تايم. الميثود دي كانت معموله من زمان قبل ما يعني يعملوا اللوكيشن بالاكيورسي بتاعتنا بتاعت النهارده ديت. لو عندك شويه زلازل وعندك اس في، عندك بي واس بيكينج، ببساطه جدا ممكن تعمل تحسب الفي بي او في اس والتايم والاوريجن تايم بسهوله عن طريق الوريت دياجرام. طب ازاي؟ لو دوسنا على وريت دياجرام هيقول لي انت عايز تستخدم كم محطه او اي محطه من المحطات دي بنستخدم. لو فرضا ان انا عايز استخدم كلهم، لو كلهم فيهم بيكينج البي والاس مع بعض خدهم كلهم. لو في محطه ما فيهاش بي واس مش هياخدها، اختارهم كلهم. هو يختار ايه كل اللي عنده. لو ما عملت سيلكت اول، هو المفروض ان هو عملهم كلهم ازرق، بس عشان السلكشن هم كلهم المفروض دلوقتي ايه، هم كلهم يكونوا ايه سيلكت اول، ما هم كلهم ازرقين يعني. خلاص كده هي اللي انا عملت كده، بس هم مش باينين عندي. خلاص دوست اوكي. هنلاحظ عمل ايه؟ هتلاحظ ان هو على طول فراح عامل لي خد كل الاس، خد البي بتاع كل المحطات حطها كده، وخد الاس ماينس بي بتاع كل محطه ورسمها كده، وعمل علاقه ما بينهم، وعمل البيست فيت بتاع النقط دي كلها، وحط عند كل نقطه سيمبل واسم المحطه اللي جايه منها. فده يبين لي السكاترنج اللي موجوده في الداتا، والفيتنج البيست فيت هيديك الفي بي اوفر في اس بتاعت الايفنت ده على بعضه. هنا 1.867 والاوريجن تايم بتاعتي 28 سكند. اوكي هو ده الورد دياجرام. لو انا شايف ان في محطه مثلا مديه قياس مش مظبوط او حاجه، ممكن اشيلها من الاختيار. لو انا عملت ريبيت وبعد ما اعمل سيلكت اول، لا شلت المحطه دي مثلا من السلكشن، او شلت المحطه دي من السلكشن، هتلاقي ايه الدنيا ايه اتغيرت والارقام اتغيرت. خلاص ادي الورد دياجرام. اللي بعده الماجنتيود البارتيكل موشن. خلي الماجنتيود دي في الاخر عشان دوت ليه قصه ثانيه خالص. لكن البارتيكل موشن ظريف جدا، ممكن نشوفه مع بعض. بس لازم طبعا يكون عندي 3 كومبوننت. انا بالنسبه للتريس ده مفيش 3 كومبوننت، فهستخدم ايفنت ثانيه اسمها سيد 1. سيد 1 دوت دي محطه واحده 3 كومبوننت. ده الايست، وده النورث، وده الزد، تمام، وده الار، وده التي. انا اوريدي عملت لها روتيشن. فعشان نعمل بارتيكل موشن للتسجيل ده للمحطه دي، طبعا البارتيكل موشن ما هو الا هو شيماتيك دياجرام لشكل الجراوند موشن اثناء اثناء مرور الموجه فيها. فده بيقول لي اتجاه الموجه ايه في الزد، في الزد والنورث، الزد والار والتي في نفس الوقت. ده بيتعمل عن طريق الايقونه دي البي ام البارتيكل موشن دي، او عن طريق اللي كنا فيها دلوقتي اللي هي دي. اول ما هنعمل دي هو هيرسم لك، يقول لك انت عندك
5 تريسز، انت عايز تختار محطه واحده، فاقول له سبيك تريسز، هقول له لا انا عايزها الزد والار والتي. قال لي خلاص الزد والار اللي هم 3 و4 و5 هرسمهم لك مع الاندكس. عجبك الكلام ده؟ قلت له قول له اوكي. جميل قوي. يبقى 3 كومبوننت زد وار وتي مرسومين قدامي. هل دول اللي انا عايز اعملهم بارتيكل موشن كلهم؟ اعتقد ده كتير قوي، يبقى لازم اقص منها شويه، فهستخدم الماوس سيلكشن زي ما اتعلمنا. اقول له لا انا عايز بس اختار الجزء ده بس فقط من التريس عشان خاطر اقدر اتعامل معاه. هاخد مثلا البدايه دي والبدايه والنهايه دي. كويس، ده جزء، وهروح اعمل ايه؟ رايت كليك. كويس، احنا خدنا كده جزء من التريس، في جزء البي جروب، يعني البي ويف جروب. خلاص عجبني الكلام ده، هقول ريتيرن. اول ما اقول ريتيرن هيديني ايه؟ هيديني شكل 3 فيجر تحت. اول جراف ده عباره عن ايه؟ زد ار ريليشن، يعني زد كومبوننت مع الراديال كومبوننت. تاني واحد اللي هو زد تي، زد كومبوننت مع الترانسفيرس كومبوننت. ثالث واحد ده اللي هو تي مع الار، ترانسفيرس مع الراديال كومبوننت. كويس، وده اسمه ده دايلوج بوكس اسمه ايه؟ بارتيكل موشن دايلوج بوكس، اللي هو اللي هو زي البلاي باك. هو هيمشي على التريس، هيمشي على التريس كده حته حته، وهي عند كل نقطه عند كل سامبل واقف عليها هيرسم لي علاقه الزد والار والتي مع بعض. كويس. طيب هنعملها ازاي؟ هنحرك الجزء ده كده. هتبص تلاقي اللي احنا بنحركه ده التايم المكتوب ده هو التايم اللي الخط ده واقف عليه، ده التايم اللي عنده الايه؟ البارتيكل موشن. طب هنا مفيش اي تغير في الامبليتيود، عشان كده مفيش حاجه مرسومه هنا. طب اول ما هيتغير هنشوف. هنمشي شويه كده. اول ما هنوصل لبدايه حركه الانسات، البدايه خالص، بدايه الزلزال، هنبتدي نلاحظ تغير او بدايه حركه البارتيكل اول ما حصل الايفنت. كويس. ايوه بدا هنا الايه؟ ايوه هنا بدات الايه؟ الحركه. اول بدايه الموشن كانت في الاتجاه ده، زد مع الار، دول الهوريزونتال، يعني ده هوريزونتال مع الفيرتيكال، هوريزونتال مع الفيرتيكال، زد مع التي. وهنا الهوريزونتال مع هنا التي مع الار، يعني الاثنين هوريزونتال، يعني كانك في الايه؟ في البلان، الهوريزونتال بلان يعني. طيب هنحرك بقى بالسلايدر بار كده، نمشي شويه كده، تبص تلاقي ده تغيرات الايه؟ البارتيكل مع التايم. كل ما بتحرك كل ما ما بتلاقي طبعا الجراوند موشن بتزيد تعقيدا، تتحرك بالشكل ده. بدأنا نشوف شويه الونجيشن في الشكل بتاع الويفز. كل دي بودي ويف، كل دي يعني موجات البي ويف. كويس. لو انا عايز مثلا اقف عند الفيس ده وعايز اشوف شكله ايه في الجراوند موشن، ممكن اعمل ايه؟ اعمل كلير، يعني امسح اللي فات ده كل ده امسحه، وابدا من الاول. فالكلير دي هيمسح لي كل اللي فات، وهبدا اعد من اول ما هو واقف. ده شكل حركه الايه؟ الجراوند موشن بتاع الفيز ده. تمام. طب الفيز اللي بعده، امشي برده شويه، اقف هنا، واقف هنا والغي واعمل كلير. كويس، برده امشي شويه كمان. ده شكل الجراوند موشن او البارتيكل موشن بتاع الايه؟ الفيز ده. وهكذا بقى، لو خدنا الاس كمان، لو مشينا شويه هنا واحنا عملنا كلير، نرسم، هنلاحظ ده في تغير بقى في ايه؟ قوه الحركه وشكل البارتيكل موشن شكلها ايه. ده باختصار البارتيكل موشن بتاع اي 3 كومبوننت عندك على المتسجلين عندك في الايه؟ في البرنامج. اي محطه فيها 3 كومبوننت ممكن بسيطه جدا تعمل بارتيكل موشن لاي جزء منها حسب ما تختار. من السكشن اللي احنا شفناه ده ممكن نعمل زومنج لويندو ثانيه ونعمل عليها ايه؟ ريكورد سكشن. خلصنا، هندوس فينش، كله هيخرج بقى. لو انا عايز اعمل سكرين شوت للكلام دوت، قبل ما اعمل فينش اعمل سكرين شوت للشاشه ديت، قبل ما لو انا عايز احتفظ بيها في الببليكيشن او لاي حاجه. كويس. طيب ده احنا كده خلصنا ايه؟ الروتين تولز. في حاجه اسمها الماس. كويس. الماس دي مقصود بيها ايه؟ بعض التطبيقات على الرياضيه على التريسز. بمعنى ايه؟ يعني مثلا باور اوردر ده، يعني مثلا عايز اضرب التريس ده تو ذا باور كام؟ تو ذا باور 2، تو ذا باور 3، وهكذا. يعني مثلا فرضا التريس ده مثلا باور اوردر، مثلا ده تريس رقم 1 عايز اعمل له تو ذا باور 2.
هيسالني باور انتر باور كود اوردر، فهقول له 2 طبعا، يعني سكوير، يعني عملت اوردر 2 سكوير، قلت له اوكي، يحصل ايه؟ ده اصبح كده سكوير. طبعا ليه؟ لان اصبح كله بوزيتيف، لان طبعا اي حاجه سكوير تبقى ايه؟ تبقى موجب، فعشان كده كلها اصبحت زي ما تكون ابسوليوت بالظبط. كويس. طيب ده بالنسبه لايه؟ للباور اوردر. طبعا مالتيبليكيشن التريس ده يتضرب في اي قيمه. طبعا يتضرب او يتقسم، يعني لو ضربته في 10 في 100 يبقى ضربته في 100، طب ضربته في 0.1 او في 0.01 يبقى كده قسمته على 100، وهكذا. الاريا اندر كيرف هي عمليه حساب الاريا اللي تحت التريس، بمعنى بيتم تقسيم التريس كله الى مثلثات، ويحسب الاريا لكل مثلث، وبعدين يجمع كل الاريا دي كلها على بعضها، يديني فاليو اسمه الاريا اندر كيرف. والحقيقه الفاليو دي تتناسب مع الانرجي. الناس اللي بيشتغلوا في المجال ده ممكن يعملوا علاقات ما بين الاريا والسازمنت مومنت، او الاريا والانرجي كالكوليتد، ويشوف الفرق ايه. كويس. اتعمل زي الاريا اندر كيرف، ان احنا بنختار التريس اللي عايزين نعمل عليه اندر كيرف. هو هيبقى عامل مقسم بين كل نقطه واللي جنبها مثلث، ويحسب الاريا بتاعت المثلث، ويجمع كل الاريز دي على بعضها، في الاخر يدينا قيمه. القيمه دي هي تمثل الاريا اندر كيرف بتاع كل التريس. ممكن نختار زوم معين، ويندو معين، نعمل لها بس الاريا مش كله، او زي ما احنا عايزين. فطبعا ده محتاج يتعمل عليه شويه علاقات يعني. كويس. الحاجه اللي بعد كده النورماليزيشن. طبعا هي عمليه نورماليزيشن للتريس، بمعنى بدل ما يكون الماكسيمم مينيمم فاليو بالقيمه الحقيقيه، لا، هيتحول الماكسيمم هي من ماينس 1 ل 1. دي القيم اللي هي النورماليزيشن، يعني بيحول الماكسيمم فاليو الى بلس وماينس. كويس. طيب الابسوليوت فاليو هو تقريبا زي السكوير، اصل مش سكوير بقى، هو بيحاول كل القيم الى ايه؟ كل الفاليو بتبقى ابسوليوت. كويس. الكوميوليتيف سم دي تول ظريفه جدا، اسمها كوميوليتيف سميشن. كويس. زي ما احنا شايفين كده، هو عباره عن حاجه زي التغير في الامبليتيود. فطول ما فيش تغير في الامبليتيود بيبقى في تقريبا ستريت لاين او تقريبا ثبات. اول ما بيحصل اي تغير في الامبليتيود بيحصل انحراف كبير جدا للكيرف، وده بيبين ان دي ارايفل لفيز معينه. وطبعا بيستخدم في عمل الاوتو بيكينج. دي كانت طريقه كنت انا بحاول اشتغل عليها عشان اعمل اوتو بيكينج للفيزز. تمام. الحاجه الثانيه بعد كده تريس اوبريشن. هي عمليه حسابات، عمليه حسابيه بين التريسز. بمعنى مثلا انا عندي التريس ده والتريس ده، عايز اجمعهم على بعض، يبقى هقول تريس 1 بلس 2، يبقى هجمع التريس ده على التريس ده، كل نقطه هتجمع على زيها، او ماينس او باي او ديفايد. يعني ممكن اعمل اي حاجه، ممكن اضرب ده في ده مثلا 1، او خليها 1 بلس 2. على فكره ممكن 1 بلس 2 ماينس 3 باي 4. الحاجات دي كلها هو هيعمل العمليه دي كلها على تريس، في الاخر يطلع تريس واحد يحقق المعادله دي. لكن خلينا نمسك اول اثنين بس. 1 بلس 2 مش هنحط سبيس، يعني ال1 السبيس دي بدلها هي البلس، ما نحطش 1 سبيس بلس سبيس 2، ما ينفعش عشان ما يعملش مشكله. فهي 1 بلس 2 بس. هيطلع كيرف بالشكل ده. سوري، ايه ده؟ هيطلع بالشكل ده، يمثل 1 بلس 2، وهكذا. خلاص، دي الاوبريشن. ممكن نعمل بلس وماينس وباي وديفايد. كويس. اللي بعده سبيشال ريشيو، سبيكترال ريشيو. سبيكترال ريشيو يعني ايه؟ يعني انا لو عندي سبيكترال تريس وعندي سبيكترال تريس تاني، ممكن اعملهم ريشيو مع بعض. يعني اقسم السبيكترا ده على السبيكترا ده، يديني سبيكترال ريشيو.
طبعا التطبيق الاساسي للكلام دوت هو الميثود بتاعت الاتش اوفر في، الناس اللي بتشتغل الاتش اوفر في والامبليفيكيشن وكده. فلو انت عندك سبيكترال كيرف بتاع الهوريزونتال كومبوننت والسبيكترال كيرف بتاع الفيرتيكال كومبوننت، قسمتهم على بعض هيعملوا، استخدمت السبيكترال ريشيو هيعمل لي هذا الحسابات. طبعا هي بتبقى ما بتبقاش بالشكل ده، طبعا بتبقى فيها بارامتر اكتر، بس ده دي يعني دي تقريبا ايه اللي بتعمل بالظبط. السبيكترال باور يعني عندي سبيكترا واحده بس اضربها في نفسها، اضرب السبيكترا في نفسها. الكورليشن لو انا عايز اعمل كورليشن بين الاثنين مع بعض، يعني مثلا عايز اعمل كورليشن بين تريس 1 وتريس 2، فاعمل كروس كورليشن مثلا 1 و2، يبقى انا هعمل كروس كورليشن بين ال1 و2. هنعمل ايه كده اهو، نختار الاثنين ونعمل هو بيغيب شويه لان هو بيستخدم بيمشي على كل نقطه من النقط ويحسب لها الكوفيشنت، الكورليشن كوفيشنت، والاخر يطلع الكيرف. هو بيغيب شويه، بيديني بالشكل ده، يقول لي ان انت عندك في علاقه ما بين التريس 1 والتريس تقريبا هم تقريبا زي بعض، وفي شيفت حوالي ماينس 0.4 على الماكسيمم فاليو اللي هو 0.36، يعني ماكسيمم كورليشن 0.36. طبعا لو احنا عملنا كروس اوتو كورليشن بتبقى طبعا لازم تكون البست فاليو المفروض تبقى تقترب من 1 يعني. ده موجود فين برضو هنا في اوتو كورليشن كيرف رقم 1 هيعمل كورليشن مع نفسه، هتلاقي اللاج تايم يبقى 0 والماكسيمم فاليو هيبقى تقريبا 1، يبقى معناه ان انا عندي ايه، الاثنين كروس كورليشن، اثنين اوتو كورليشن مع بعض. وزي ما انتم شايفين اهو ادي 0، مفيش لاج تايم، مفيش اي شيفت بين الاثنين، وعند هذا البوزيشن 0 تقريبا 0.9999 يعني حوالي 1. خلاص. طيب ده بالنسبه للايه، للاوتو كورليشن. طيب ايه تاني؟ في الكونفوليوشن، ودي كونفوليوشن هنتناقش بيه ان شاء الله المحاضره الجايه لما نشتغل مع التيست سيجنال، هنفهم معناها كويس قوي وازاي نطبقها. الفريكوانسي ديستريبيوشن يعني عايز يعمل الديستريبيوشن بتاعت كل نقطه من النقط، يعني بمعنى اصح الفاليو بتاعت الامبليتيود دي اتكررت قد ايه، كل قيمه، يعني مثلا الزيرو متكرر كم مره في تريس، ال1 كم مره في تريس، وهكذا. فهو اول ما بنعمل كده بيقسم التريس على طول الى زون، وبعدين بيقول يحسب لي الديستريبيوشن بتاعت الايه، القيم دي. هو بيغيب شويه، بيقول لك تقريبا معظم الماكسيمم فاليو، اكثر حاجه القيمه زيرو متكرره اقصى حاجه، اكبر قيم. بعد كده متكرر بسيط جدا، اقل من حاجات اقل من 100 مره او حاجه. تمام. طبعا نجرب دي على التريس الثاني بتاعنا نشوف هيبقى شكلها ايه. عايزين نعمل الديستريبيوشن على ايه، على التريس، اي تريس مثلا رقم 2، شوف هيبقى شكلها ايه. برضه نفس الكلام، في ديستريبيوشن بالشكل ده، الزيرو متكرر اقصى حاجه والباقي كله متكرر حاجه بسيطه جدا. كويس. طيب ايه تاني بنشوفه في الماس؟ statistics يعني بتحسب الستاتستكس بتاعت كل تريس، بمعنى زي ما هنشوف هتلاقي كده طلع لك ده مش ايرور، ولكن هو بس ايه، بيحاول يعرف يقرا كل تريس، كل البوينت الموجوده في الفايل. فهو بيديك المين بتاع الفايل ده، الفاريانس، الستاندرد ديفيشن، الروت مين سكوير، والنمبر اوف بوينت. دي عمليه احصائيه لمحتويات ايه التريس، لو محتاجينها في اي حاجه من الحاجات الايرور اناليسيس او اي حاجه زي كده. تمام. ريسامبلنج طبعا دي مهمه جدا، دي بتضيفها جدا. انت بتعمل ريسامبلنج للتريس، يعني التريس ده بس لو معمول له 100 سامبل بير سكند مثلا، ده ممكن انا احوله الى اكتر من كده. ازاي؟ لو قلت له مثلا الفيوم ده انا عايز اعمل له اعاده سامبلنج، خليها مثلا بدل ما هي 100 خليها ايه 1000 مثلا، 1000 سامبل بير سكند. ده اتحول الى، يبقى ده التريس ده الجديد بقى 1000 سامبل بير سكند. طبعا لو احنا عملنا له اد وبصينا للانفو بوكس، هتبص تلاقي ايه، ان الفايل الاخير ده خالص 21 ده، هتبص تلاقيه ايه 1000 سامبل بير سكند.
الاصلي كان 100 سامبل بير سكند. طبعا دي طول مهمه جدا لتحسين الريزولوشن بتاع ايه الاناليسيس. تمام. اخر حاجه كالكوليتور. طبعا دي لو احنا محتاجين نحسب اي حاجه اثناء البرنامج بيفتح لك كالكوليتور بتاعت السيستم، وانت ممكن تحسب بيها اي شغل ليك او ايه، او مش عايز خلاص تقفلها. خلاص ده بالنسبه الى الماس. كويس. وبكده اقدر اقول ان احنا خلصنا حاجه مهمه جدا اللي هي الروتينز تولز والماس اوريدي بيلت ان في البرنامج. وانا بفتح برضو دلوقتي الباب لاي حد عنده بعض التولز اللي محتاج يضيفها او بيستخدمها تكون سمبليفايد جدا، يعني حاجه معادله صغيره بنطبقها او حاجه بنعملها في التريس عشان نحصل على نتيجه معينه محتاجينها في الشغل بتاعنا. فاي حد عنده فكره عايز يضيفها او بيستخدمها في شغله او محتاجها، بدل ما يعملها بالاكسل او بالجرافر ممكن نضيفها برضو تحسن او تسرع الشغل. اشوفكم المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.